مرحبا. اهلا وسهلا بك. شنو يعني كلمة ابل؟ ابل احنا ندري بيها كلمة جلفيه. جلفيه يعني تدل مثلا على مرة، تدل على انسان، تدل يعني على انسان في غرافته، في شكله، بشيته. يعني ابل كلمة يعني فصيحة. شنو معناته؟ والله معناتها ما نعرف بالضبط، يعني معناتها ما أدري، يجوز الولد هم يعرفون شوية اوجه. شكرا. هلا. وننتقل، شنو معنى كلمة؟ كلمة أبل كلمة أنثى بالعربي، وكلمة أبل يعني عندنا سيارات القديمة يسموها كلمة أوبل، وكلمة أبل تدل على فد مدينة بالغرب. هاي ثلاثة أشياء. بس هي apple بالانجليزي. هي احنا apple يعني كلغة إنجليزية، بس احنا بالجلفين نحكي أوبل. عندنا سيارة أوبل هاي القديمة، يعني بالعربي نحكيها، بس بالإنجليزي غير لهجة وبالعربي غير لهجة. بالعربي أوبل، يعني أوبل تدل على سيارة أو اسم امرأة. اخواننا المسيحيين كثير من عندهم يسمون هذه الاسامي. شنو كلمة apple؟ معناته يعني هي بالعربي التفاح نسميها احنا. نعم. خضراء، حمراء؟ والله يعني حسب اللي انت تقتنع به. هي هسه apple اكو تفاحة خضراء واكو تفاحة حمراء. نعم، بس احنا هاي الكلمة ماشي يعني انجليزية هي، لكن إن التفسير مالها نحوي عربي يعني. شكرا جزيلا. العفو استاذ. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عندنا سؤال بسيط. إيه، ما تفضل. معنى كلمة apple بالانجليزي؟ تفاحة. شكرا. عفوا. ما معنى كلمة apple بالانجليزي؟ ما اعرف لا والله. ما تعرف؟ ايوه. شكرا. إنجليزي. ابل. apple apple على السريع، على السريع، على السريع. ماني دون، ما اعرف ما اعرف. ما يعرف. الله يساعدك. الو عين استاذ. كلمة apple. يعتبر هي شيء يعني من الغربية، تعتبر شيء ابر، يعني شلون نقول مثل انجليزي بالانجليزي، يعني نقول احنا مثل البوبي وال excuse me please، هاي من الكلمات الانجليزية تعتبر اوبر، واحنا عرفناها بالفترة الاولى والاخيرة مذكورة هي هسه باللهجتهم الانجليزية اوبر هي موجودة. اي نعم. اشكرك جدا. بالخدمة. لو برتقال لو تفاح. شكرا شكرا. كلمة تفاحة شنو؟ تعال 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 على السريع. تفاحة. تفاحة يا صف. فواكه. صف. نعم. apple بالانجليزي. شوف الزمن سوى بينا. ادري هو هذا امتحان. لا. الله يساعدهم. كلمة apple باللغة الانجليزية. ها؟ apple باللغة الانجليزية. هنا انجليزي. تعال انت انجليزي. كلمة apple شنو يعني؟ تفاح. تفاح. أه. اخضر، احمر. كيفك بقت؟ اذا تفاح اخضر او احمر؟ تفاح. تفاح. اي. كم كيلو؟ بالانجليزي؟ اي بالانجليزي. apple pupil، خاف pupil تريد. لا لا، apple. لا ما اعرف. apple. ما اعرفها. ما تعرفها؟ شكرا جزيلا. ما يعرفها. ما معنى كلمة apple باللغة الانجليزية؟ الحج. كلمة apple باللغة الانجليزية. وانا اعرف انجليزي. تفاح. تفاحة. apple. ها؟ apple باللغة الانجليزية. apple. الله يساعدك، شلونك؟ هلا. ما معنى كلمة apple باللغة الانجليزية؟ apple؟ اي. والله انا ما ادري، اسال البرلمان عليها. اسال البرلمان. اي. coffee شنو؟ coffee هذه مال موديل جديد هسه دزتها اسرائيل علينا. لا اله الا الله.